مازر، لاحظوا علي مازر بال fast break، مش معقول يا علي، مش معقول يا علي مازر، unsportsmanlike foul. لنشوف اذا السلة محتسبه، السلة محتسبه كمان. عمل carton blanc علي مزهر. لاحظوا كيف عم يدق على قلبه وكيف عم يتفاعل مع جمهوره الكبير الكبير الموجود بأرض الملعب ليشجع صانع ألعابه المميز جدا. بتستحق إعادة وإعادة كمان. المزهر عم يسجل نقطته الرابعة ب unsportsmanlike foul.